وبدنا نحيي معالي الوزير إليس كيف والوفد اللي شرفنا من زحلة. أهلا وسهلا فيكم. ترك جديد، نحن بنعرف تمام قد ايه مهمته صعبة، خاصة بالظروف الصعبة الإقليمي والمحلي الوطني، في مشاكل كتير. نحن اللي مطلوب انه يكون مثل ما قال على مسافة واحد من الكل.